السلام عليكم يا احلى الناس، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. تعالوا بقى نشوف يوم يعني المشغول قوي بالمشتريات. صباح كده المشتريات، صباح الطلبات والمصاريف الكتير قوي اللي بتقطم الوسط يعني بصراحة. الحمد لله على كل حال. تعالوا بقى موريكم. اول ما صحيت كده ما عنديش منديل في البيت، واحنا بنحتاج المناديل وبنستخدم المناديل جدا في البيت، ولا مناديل المطبخ ولا المناديل التانية دي. تمام. فرحت طلبت اوردر المنظفات ده، وكمان كنت عايزة منظف للغسالة، وكنت عايزة معطر، وكنت عايزة ايه كمان، وكنت عايزة شاور جل و بريكس ده شفته في قناة هنا من القنوات اللي انا بحب اتابعها. قالت ان هو حلو يعني، فقلت اما اجيب كيس صغير كده، كيس ب5 جنيه، اما اجربه، انا مش هخسر حاجة. فجبته علشان اجربه الاول، وبعدين يعني ابقى احكم عليه. وكمان جبت منظف سائل، صابون سائل للغسالة، فاللي هو ايزي مش عارفة ايه كده، ايزي ايه كده، اللي هو الاحمر ده اهو. ده اول مرة اجربه بصراحة، بس كان عليه عرض، كان ال4 كيلو باين ب120. فحلو اوي بصراحة يعني، قلت اما اجربه مش هخسر حاجة. دخلت بقى انا عاملة رفين كده فوق الغسالة بتاعتي، رفين ازاز يعني، علشان كده بقى تكلفتهم قليله. ما كانش ساعتها جالي فكره خالص. كنت عايزه اعمل ضلفه الموتال كده بقى ومش عارف ايه، بس لقيت الموضوع يكلفني كتير، فروحت عملت رفين ازاز كده وخلاص. وكان الكهربائي عندي في مره، اما علقهم لي بالشنيور يعني. تمام. لمعتهم كده بملمع الزجاج، المفروض ان انا اغسلهم وكده، بس يا جماعه ايه، انا يعني هسافر، فمش هيبقى عندي وقت بقى ان انا انضف جامد بقى والغسيل. فاجلي بقى يا بنتي الحاجات دي لما تبقي ترجعي السلامه وتيجي تنضفي بقى البيت وتفرشي كله، تبقي ايه تعملي. قلت لنفسي كده. وبعد ما خلصت بقى كده تلميع الرفين الازاز دولت، قمت قايله لما ادخل المطبخ اعمل لي كوبايه القهوه واشوف هبدا يومي وهعمل فيه ايه. فانا بعمل القهوه كده، وريكم الضلفه دي مكركبه جدا في مجات. انا ما بستعملهاش دلوقتي، ومجات صغيره كده كنت بستخدمها للقهوه في اول بقى ما بدات اشرب القهوه بعد تعبي. كنت بشربها كميات قليله خالص، انما دلوقتي بشربها الكميه الكبيره العادي اللي انا بحبها. الحمد لله يعني. فرغم ان هي لسه تقيله عليا وغلط، بس انا بحبها بصراحه. المهم قلت بقى ايه، اشوف على بال ما القهوه تخلص كده، اما اكل حاجه كده عشان ما اشربش القهوه على معده فاضيه، وفي نفس الوقت تبقى حاجه مفيده يعني. البيض فيه بروتين، قمت واخده البيضه دي كانت مسلوقه ومحطوطه، والكراسه جنبي. قلت اما اشطب على الحاجات اللي انا جبتها. شطبت على كام حاجه بس من الحاجات اللي انا عاوزاها، اللي انا محتاجاها في البيت. وكتبت كام حاجه كمان تانيين افتكرتهم. واصلا وانا بشتري المنظفات وانا بطلب المنظفات نسيت اجيب فينيك، ونسيت اجيب ايه كمان، ملمع الزجاج. تمام. كنت مفكره ان انا عندي في الضلفه بتاع المنظفات وما لقيتش. تمام. شايفين القهوه بقى جميله ازاي. طلعت كده قرات شويه في المصحف وانا قاعده بره، وشربت القهوه بتاعتي، وكان الجو حر جدا جدا. طلعت بره قدام باب الشقه، يعني انا عامله كده كرسيين وترابيزه كده قدام باب الشقه. بعد كده دخلت علشان اعمل الغدا بقى للولاد. طبعا قعدت فتره طويله يعني، قعدت بعمل الغدا للولاد. انا كنت اعمل ايه بقى، هعمل برجر اللي هي من ميت هوم، دي الشركه اسمها ميت هوم. تمام. فقلت هطلع برجر، والعيش ده كنت شاريه برضو من الهايبر، وقطعت طماطم وفلفل وبصل، والجبنه الميكس قلت احط جبنه ميكس لان ما عنديش جبنه الشرايح دي، بس رجعت في كلامي يعني. هقول لكم حليت مكانها ايه، يعني عملت مكانها ايه. ودي العلب الصوصات فيها حاجات بسيطه يعني مش مليانه. قلت يلا خلصها النهارده بقى على ايه، افضيها بقى على السندوتشات، عشان ايه ارميها بقى لو احتاج هجيب بقى عبوات تانية، لان دول فيهم حاجات بسيطة كده. وانتوا هتشوفوا اصلا وانا بعمل السندوتشات كانوا معذبيني يعني. العلبة دي فيها 6 قطع برجر بس. اتفاجئت ان هم حبة قليلين يعني، بس ماشي حالهم، قضوا اليوم الاكلة يعني. انا ما اكلتش برجر، انا كنت اكلت يومها ايه، والله ما انا فاكرة يا بنات انا كنت اكلت ايه. بس عملت البرجر ده لولادي. كده اكلوا سندوتش في الغدا وسندوتش في العشاء، صح، بيتسخن عادي يعني بيتاكل. احنا اصلا ما بنشتري برجر من بره، من اي سندوتشات البرجر بنجيبه البيت وبنسخنه في الميكرويف وناكله عادي تاني.
بس انا ما كانش هينفع اكل خبز، والخبز ده كبير قوي كده، وكمان البرجر مقلي تمام، فما كانش هينفع، كان يزود عندي السكر على طول ساعتها، فمش هينفع ان انا اكل حاجه من دي. المهم شايفين بقى العلب عماله احلفها علشان تنزل الصوص اللي فيها. والله شكلها ان هي مليانه، هي فيها ربعها مليان، بس ما عجبتنيش بصراحه الفكره. فانا كان عندي اللي هو عبوه الجبنه دي عبور لاند، عامله جبنه كده يعني معبأه كده في باكت. قلت هدهن السندوتش جبنه من اللي هي السايله دي، وهكمل بقى شغل عادي تمام. اكني حطيت جبنه من اللي هي اللي بتسيحي، طبعا مش زيها بس هتدي طعم الجبنه وخلاص. وبدات ارص بقى، احط فلفل وبحط طماطم، ما كانش عندي خس برضو ولا جرجير ولا الحاجات دي، حطيت فلفل وطماطم وبصل. هو يعني كان جميل جدا وعجب ولادي الحمد لله، رب بألف هنا، عجبهم وقالوا لي يا ماما تسلم ايديكي، وكان حلو. اللي كمان اداله الطعم اللي هو الصوص بتاع تكساس، صوص تكساس ده جميل قوي، بيدي طعم البرجر كده. وكمان الصوص بتاع الكاتشب اللي هو اللي بالخيار ده بتاع هاينز. انا عارفه ان العبوات يعني صغيره، بس انا بجيب على قدنا يعني عشان تبقى عندنا كذا نوع من الصوصات يعني، فاهمين؟ ده مش عارفه كان اسمه ايه، اللي هو مش عارفه اسمه ايه والله يا بنات، نسيت اسمه. وحطيت البطاطس في القلايه الهوائيه، وعملت له بقى كده السندوتشات اهو. شوفوا الاكل جميل ازاي، عطيت له كل حد بقى طبق زي كده، ياكل اللي يقدر عليه، والباقي يشيله يبقى يتعشى منه ولا حاجه. رحت بعد كده بقى قلت تعالي يا بنتي شوفي الموز اللي باظ عندك ده. جبت الموز كده وبستخدمه في الكيكه، وانا اساسا الكيكه الدايت يعني، وانا اساسا كانت الكيكه بتاعتي خلصانه، فقلت خلاص اعمل لنفسي كيكه ابقى اكلها وقت ما اجوع، اكل منها حته كده. الكيكه دي اختراعات يعني، انتي حطي فيها بقى الحاجات اللي تحسي ان هي حلوه تديكي طعم حلو، بس تكون صحيه. خدت 3 موزات كده، وبعدين كده لما فصلت شويه على بال ما اهرس الموز، زودت صباع موز كمان، بقى 4 صوابع موز، والباقي رميته بصراحه لان خلاص مش هينفع بقى اخليه لحاجه تانية. وجبت 4 بيضات، لكل صباع موز بيضه، حطيتهم بقى كده وبالشوكه يعني. انتي ممكن تحطهم في الكبه، ممكن تحطهم في العجانه عادي جدا، بس انا بقى بستسهل وبالشوكه وبايدي كده على السريع. والله العظيم بتبقى حلوه قوي. واصلا هوريكم في الاخر انا كنت بحس ان هي بتعمل شريط الكيك ده. العلبه الجميله دي بقى زي كل الامهات اللي بتبقى عندها علبه حاجه وبتحط فيها حاجه تانية. يعني عندي العلبه دي كانت بتاعت كوكيز، حطيت فيها البيكنج باودر والفانيليا وريح الموز والخميره والحاجات دي تمام. فامهاتنا كلهم بيبقى عندهم علبه الشوكولاته جواهر مثلا ولا كده، وبقى فيها خيط بقى وكده. جبت كاكاو، طبعا الكاكاو ده اول مره اجربه، بس ما كنتش لاقيه بتاع دريم في الماركت يعني، ما كنتش لاقيه، بس للاسف وحش. انا حسيت وريحته مش عارفين البابريكا المدخنه، ولا تحسوا كاكاو مدخن، ما تفهموش يعني مدخن، انا حاساه مدخن كده مش حلو. وجبت هنا 2 سكوب بروتين. البروتين طبعا ده من غير سكر بس بطعم الشوكولاته برضو. حطيت 2 سكوب بروتين، وحطيت حوالي معلقتين صغيرين من الكيك شيف او بيكنج باودر زي ما انت عايزه. كمان جبت جوز هند وحطيتها كده، دي اللي كان باقي عندي. والزبيب ده برضو حطيت منه شويه اهو. لقيت فيه من العناقيد الخشب بتاعت العنب نفسها لسه فيه كده، فنسيت يعني. شايفين ملمس الكيكه، كيكه يعني. وقلت بقى بما ان جوز الهند كانت قليله، انا عندي قشور سيليوم، رحت حطيت شويه قشور سيليوم على الكيك اهو. شايفين ربطت خالص اهو، لا احتاجت احط لها بقى لا دقيق شوفان ولا اي حاجه، ولا دقيق بر ولا اي حاجه، ما فيهاش ريحه الدقيق اصلا. الكيكه دي ما فيهاش ريحه الدقيق. ما كانش عندي مكسرات، بس عندي بذور القرع دي كنت جايباها معايا من السعوديه، فقلت بقى احط لها اكنها مكسرات جوه الكيكه. والله العظيم الكيكه دي انا ادخل بيها موسوعه جينيس، مش اسمها كده برضو موسوعه جينيس؟ ادخل بيها موسوعه جينيس. رحت افتكرت ان انا عندي بذور شيا،
لو احط لها بذور شيا يا بنتي، يلا احط لها بذور شيا وشويه قرفه، يا سلام. الكيكه دي عظيمه. انا بعد ما اخلص تسجيل معاكم هروح اجيب لي حته واكلها. لان انا لحد دلوقتي اخدت منها بس حته بالشوكه كده، قطمه بالشوكه كده عشان ادوقها، وكانت جميله بصراحه. اهو رحت جبت بقى ايه، انتوا شفتوني حطيت زيت، حطيت سمنه، حطيت سكر، حطيت دقيق، مفيش اي حاجه. هي دي الكيكه اللي من غير سمنه ومن غير دقيق ومن غير زيت عشان تبقى كيكه صدق يعني. جبت ورقه زبده ودهنت الطاجن كده حته سمنه بلدي، وحطيت الورقه عشان تثبت في الطاجن يعني. وبعد كده دهنت الورقه نفسها برضو سمنه، ودهنت الطاجن من بره سمنه. انت كده مش ما انتش حاطه ماده دهنيه في الكيكه ولا حاجه، هي بس من بره كده كانها ماده عازله للكيكه هي والطاجن، علشان ما تلزقش معاكي في الطاجن او في الصينيه او في القالب اللي انت هتعمليه في الصين. بحبها جدا جدا في الطاجن الفخار. اهو بجيب القلايه الهوائيه بقى وبقوم حطاها فيها ومشغلاها. رحت بقى علشان اغسل المواعين، فقلعت الحاجات بتاعتي دي لان هي اصلا اكسسوارات عاديه ما هيش دهب يعني. لما بس اغسل المواعين وانا لابساها وبنسى ان انا لابساها يعني بتروح مع الوقت بتعمل صدى كده وبتبقى بتسمر الجلد تحتها يعني. اهو قلت بقى اما اغسل المواعين شويه وانا بقى شغاله كده قعدت اقول ايه لنفسي، طب يا بتفضي الضلفه دلوقتي بتاعت المجات دي وتفرزيها وتعيني اللي انت عايزاه وتشيلي الباقي تحت في النيش بتاعك. انا عندي النيش بتاعي مع السفره حطاهم في اوضه كده على السلم، عندي اوضه صغيره كده على السلم، هبقى اوريها لكم مره يعني وانا بنضفها او وانا قاعده فيها. حاطه فيها النيش بتاعي بتاع جهازي وسفرتي يعني طقم السفره بتاعي. هو انا عندي نيش وسفره 8 كراسي، وعندي اللي هو الانتريه بتاع صباح الخير ما كان مشهور قوي قوي يعني من كذا سنه كده، محطوطين تحت في الاوضه اللي تحت وبستقبل فيها الضيوف. لو انا شقتي مش مرتبه او قاعدين براحتنا وجالنا ضيف فجاه يعني، اذا جالنا اساسا يعني ما بيجيلناش حد الحمد لله. ما بيجيلناش حد اصلا يعني عشان احنا كنا مغتربين فملناش خلطه باي مخلوق هنا، فما حدش بيجيلنا حتى اهلنا يعني ما بيجولناش، غير ما حدش بيجيلي غير مامتي ربنا يبارك فيها يا رب ويديها الصحه، واخوات جوزي بنات ما بيجوليش غير بنتين ما بيجوليش غير في الاعياد، في العيد انا راح اعيد عليهم وهم يجوا يعيدوا عليا وبس كده، ونشوفش بعض تاني بقى غير من العيد للعيد بس يعني ما حدش بيجيلنا ولا احنا بنروح لحد. فالاوضه دي بقى المفروض ان انا بستقبل فيها الضيوف اللي ما بيجوش. تمام. فالمهم عماله افكر بقى واقول ايه يا بنت هتعملي بقى ايه، يا بنتي هتعملي ايه. المهم يعني ان انا فضيتها يعني، والمفروض ان انا كنت هنزل الجيم، فقلت لا انا مش هتنازل. والطاسه دي انا ما بحبش اغسل اي حاجه بقى محمره فيها يعني او كده عشان السمنه، وانا عارفه ان المفروض ما احطش فيها السلكه، بس انا بضطر ان انا امشي السلكه كده على الهادي، مش بضغط عليها قوي علشان السلكه تحف السمنه والزيت او الطبقه اللي فيها يعني. وعموما الطقم ده انا كنت جايباه من ترنديول، كان عاجبني قوي اول ما جبته، بس بعد كده لا ما هوش قد الثقه يعني، بيقشر مع الوقت وبيتخربش قوي كده من اقل حاجه يعني، ضعيف. هو تقيل كده يا جماعه بس ضعيف الطلاق بتاعه او الماده اللي فيه عموما. غسلت بقى كده المواعين وخلصتها ونضفت الحوض وكل حاجه. اهو شايفين الضلفه الصغنونه دي الحمد لله يعني، الضلفه دي كانت شايله الحاجات دي كلها. والحوامل دي كنت جايباها ايام المشروع اللي انا كنت شغلاه وما اشتغلش منه، ما بعتش منه قطعه واحده بس ما اتباعتش. كنت بجيب مجات وحاجات للمطبخ وحاجات كده من بره تمام من السعوديه، وببيعها هنا للبنات بنسبة ربح صغيرة اللي هي بتاعة الشحن بقى والحاجات دي وتعبي مثلا. بس للأسف يعني مجرد ان الموضوع اتعرف يا جماعة ان انا هبدأ حاجة زي كده وفشلت فشل ذريع، ويعتبر ولا قطعة واحدة اتباعت يعني. اهو فضيت بقى الحاجات دول اللي سبتهم في الضلفة اللي بستخدمهم دلوقتي اهم. والطقم اللي فوق ده برضو كان جهازي طقم البهارات ده بقيته تحت في النيش، شايلاه بقى دلوقتي لان انا عندي علبتين على الرخامة
حاطه فيهم الشاي والسكر، والاتنين التانيين دول فيهم الباكيتات والسكر الدايت. رحت الجيم وانا راجعه كالعاده، جبت طلباتي، بعض طلباتي اللي ناقصه بعضها والله العظيم. انا برجع من بره بلاقي ان انا ناقصني حاجات في البيت، والحاجه غاليه قوي، الحاجه غاليه. يعني مثلا ممكن ادخل الهايبر عشان اجيب زبادي اللي هي الزبادي اللي هي الكوبايه ام 10 جنيه دي بتاعت مراعي الاديب، تمام؟ هوريها لكم دلوقتي. ممكن انا راح اجيب مثلا 4 كوبايات زبادي يقولي ب40 جنيه، ولا 5 كوبايات زبادي. ال50 جنيه دولت ما بيبقوش 50، لازم تزودي صفر لهم 500. لو جبت كيس شيبسي للعيال ولا اي حاجه بتزيد الفلوس معايا، بتزيد بجد. فروحت جبت بقى زبادي، وجبت زبادي يوناني ليا علشان فيها بروتين، لان انا لازم اكل من دي، يعني انا لازم اكل بروتين. وجبت اللي هو فيليه الدجاج ده، صدور كامله مخليه عشان اعملها بانيه، لان خلصت البانيه اللي انا كنت عاملاه للولاد. وابني كان جايب ده الذره واللب ده، عشان عارف ان انا بحب اللب قوي، فالله يبارك فيه يا رب، جاب لي الحاجات دي. وجبت عصير للعيال يعني. وجبت البقسماط بتاعت الحلواني دي ب18 جنيه الكيس من ده، فقلت اما اجرب. جبت حار وبارد، وولادي بيحبوا جبنه دومتي اللي هي بالهالبينو دي. والمشروبات دي جبت باكيتين من دول وباكيتين من دول، بس يعني كانوا ناقصين، ومن اللي هو النوع ده. وجبت من اللي هو انستا ماج وعلي كوفي، تمام؟ الحاجات دي انا عارفاهم، يعني دول بناتي بيحبوهم يعني، فجبتهم. بقول لكم بقى يا بنات ان انا كنت مصدومه من الفاتوره ومن الطلبات، يعني ده كل ده وانا اصلا كمان يعني لسه محتاجه حاجات. المهم بقى حطيت الحاجه شويه وقعدت بقى، طلعت قعدت كده مع الحمامه الحلوه دي، قعدت معاها شويه كده على السطح. وبعد كده نزلت كملت بقى، عملت البانيه وعملت حاجات في المطبخ يعني، وتبلت الفرخه دي وشلتها. المهم ان انا عايزه اوريكم عفاف وهي شايفه الحمامه وهي واقفه على كتفي، عايزه تهجم عليها، شايفين؟ هبقى احكي لكم حكايه الحمامه دي في فيديو تاني، يعني اجمع لكم فيديوهات كده ليها واحكي لكم حكايتها ايه، علشان في ناس على السناب ظلمتني وافتكرتني ان انا جايباها لعفاف.